تيسير على الرجال. ماما عايشك يا ماما، ما تلوحش بس بابا. انتي بالذات ابعد من قدامي خير لك. يا بنت الناس، هكا الناس قاعدين يشوفوا. تسيب المريول بتاع كريم بنزيما، تسيب المريول. قلت لك منظرك ما عادش نحب نراه. برا تمشي تسكن في الحانوت وما عادش توريني وجهك. خممت فيهم انتي العباد اش باش يشوفوا كي عملت العملة متاعك. اخرتها بعد عزي ودليلي و carrière ي وتيسير في الحومه راجلي يطلع صبيب. يا بنت الناس صبيب ما على اليدين، يا بنت الناس راني خاطيه، يا بنت الناس سي ماهر هو اللي قال لي اني راني شكيت. واني زاده شكه فيك. برا منظرك ما عادش نحب نشوفه في الدار. يا ماما عايزك عايزك يا ماما، بابا ما تمسيش ما تمسيش. جيلاني انتي ابعدني ابعدني خير من اللي تخلط عليه. عجبك هكا ولده قاعد يبكي ويشوفوا بوه في مهزله قدام الناس. مانيش نبكي عليك، على مريول بنزيما. تيسير على الرجال. هاي ناخذوا على الديار ونهربوا. يا فانتاويل يا فانتاويل، قالوا ناخذوا على الديار. اخي ما تسووا فيا في مشكلة اجتماعية. هيا هيا نرميو البني بني على دار المعلم. يا قالوا بني بني يعرف اللي احنا عملنا العملة، اذا نكمسوا حاجة اخرى. هاي رودة البني بني نرميوه على عمي سيباستيان. بيك يا سنتاويل، تحب نمشي العمو سنت قصير نرمي عليه البني بني؟ عندي فكرة نسيتها. نمشيو نسرقوا المشمش والبوسع ونبيعوه ونصوروا فلوس. هاو الناس اللي تكمبر، حتى انا مع سلاقي 5000. هاي هاي يا عيرودة سنتاويل، نكسب من فوق السور ونهزوا البوصاع والمسماس ونبيعوه على قارعة التاريخ. هاي والبني بني. تيسير على الرجال. تيسير تو بالرسمي راجلك ما عادش ناوي يرجع للدار. وانت شنية اللي حرق شعيرك؟ ماك تعرف التقلقيل والكلامات كثرت في الحومة. اسمعني ولد منيرة، راني مانيش فاضيتلك، مش على خاطر جيت نعمل بحذاك في كويستي باش تقلقني. وفوق من هذا الكل خلي يتربى هو ولده. يا ولدي في بالك على العمايل اللي يعملوا فيهم نجم نضرب طول طون. غير سي ماهر مطول باله معايا وبر. هو بيني وبينك راهي حكاية الصبر راهي ما تتعداش، اما راني باش نقعد نسالم مغرف ترى بعد شوي. يا اخي مش سعاد هذيك وش بها جاي تلوي؟ الله مطولك يا روح. المرأة هذيا وين نشوف وجهها نعرف اللي فما مصيبة وراها. أيام بقيك على خير ولد منيرة. تستنى شبيك وين تشوف وجهي تتفجع؟ يا بنتي سامحني سامحني، مروحة عندي ما نقضي. أيا قبل ما تروح برا تعدى شوف ولدك ونوفل ولد عزيزة في الكياس شعاملين. كيفاش تحكي يا سعاد؟ ولدي مع نوفل ولد عزيزة تجيبوا ليه؟ تتفل أطول مني. يا تيسيرة فرقونا الحظبة الحانوت ونسترزق منه من غير تبلبيز لهنا. تيسير على الرجال. يا والبوساع يا والمشماش. يا سرايا يا وكالة البوساع، كملوا هالحكة ذي الاخرى ب5000. اشري من عيرودة وتصنتني كوتا. استنى ساعة، تي هاي بنتك معاهم انت جاية تقول لي ولدك ونوفل ولد عزيزة. بنتي تي ليه باش نشكي بيكم؟ تي ها ولدك داير لي بنتي. بالنسبة للشكاية اني نقول لك برا اسبقني واشكي. بالنسبة لك انت يا جيلاني اهرب قد ما تحب، شدتك شدتك. وانت يا سي نوفل الطور والخسارة. يجي لهنا داير لي بالطفل وبصاع ومشماش، ومنين جبتوه هذايا؟ ما نعرفش، سايبني وتضربني، خليني نقدم. من ناحية القدر هاني باش نقدرك بالباهي. سعاد كمل قول لسي ماهر هكا اعتديت على نوفل ولد عزيزة. اجا لهنا محمد جاي. تيسير على الرجال.